السلام عليكم البنات والولاد اللي كيتابعوا القناة ديالي، كنتمنىكم ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم حابين نشارك معكم واحد الدواء اللي زوين بزاف، هو علاج للناس اللي كيجيهم مثلا العنق ديالهم شي تشنج في العنق ديالهم ولا في الكتف ديالهم، يعني ما كيقدروش يدوروا العنق ديالهم ولا يهزوا الكتاف ديالهم، تيكون عندهم شي تشنج، يعني بحال نقولوا حنا شي عضلة ملويه ليهم، شي عضلة ملويه ليهم ولا شي حاجة، ولا الم في المفاصل بسبب الروماتيزم. هاد رولاكسول راه علاج زوين بزاف، تيتعطى في الصيدلية بدون ordonnance، زوين بزاف كيريحكم. يعني الا حسيتوا بالرقبه ديالكم ما كتقدروش تحركوها، فقتوا من النعاس ولا الكتاف ديالكم كتحسوا بشي الام في العضلات، فهذا راه زوين، تيعطيكم واحد الراحة وكيرخي لكم العضلات ديالكم. كناخذوه 3 المرات في النهار من بعد الاكل. الاسم ديالو رولاكسول 500 ملغ، تيتعطى في الصيدليات بدون ordonnance، فيها 20 comprimés. مزيان كينفعنا الناس اللي عندهم الالم في المفاصل ديالهم بسبب الروماتيزم، حتى هو مزيان ليهم. كما قلت لكم، يعني بعض المرات كنحسوا ملي كنفيقوا من النعاس كنلقاو العنق ديالنا ما كنقدروش حتى ندوروه لا يمين ولا يسار، هذا راه مزيان تيرخي لكم العضلات ديالكم. التشنجات في العنق في الكتف راه زوين بزاف. وهذا هو الفيديو اللي حبيت نشارك معكم. كما قلت لكم كتعطى في الصيدلية بدون ordonnance، زوين بزاف. يعني مشكل شي واحد تلوى العنق ديالو ولا حس بالكتف ديالو عنده الالام في العضلة ديالو، فهو بسرعة كيحل لكم هذا المشكل. راه زوين بزاف هذا الدواء، وهذا الشيء اللي بغيت نشاركه معكم ان شاء الله. وكنتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم، اشتركوا مع الاهل والاصدقاء باش تعم الفائدة على الجميع. الثمن ديالو كيدير شي كما كتشوفوا تيدير شي 53 درهم في الصيدلية، فيه 20 comprimés، ولكن راه زوين بزاف. وكنتمنىكم تجربوه ان شاء الله. لقيتوا هذا المشكل، درتوا الرياضة وتلوات لكم شي عضلة ولا شي الم في شي جهة من العنق ديالكم، راه غادي ينفعكم مزيان. والى اللقاء في فيديو قادم باذن الله تعالى.